في النص نخدم بلا ما نسخوا لان الواقع ديالنا كيتسفق علينا في الحقيقه بلا ما نسخوا لان الواقع يوثق ما نسخوش الله يخليك لان واش يعقل الدار اللي دخل فيها 6 المعطلين وخاصه الناس المريض قراه هاد البلاد هادي حضور الكرام راه هاد البلاد هادي راه عانت انا كنعرفها في وسط هاد الاقليم ديال تالا وهذا الشيء كله ترسبات ديال سنوات ديال التعمير وماشي فيها غير الحكومه فيها حتى الممثلين ديال البلاد الناس اللي كتنتخبوهم والناس اللي وليتوا عليهم المسؤوليه لهذا جا الدستور قال واحد الكلمه قال عباد الله دابا نهضروا معكم باللغه اللي غتفهموها علاش ربط المسؤوليه بالمحاسبه علاش غير هكا عبثا ربطوا المحاسبه وحاسبوا عباد الله حاسبوهم هاد 5 البرلمانيين اللي تعاقبوا حاسبوهم اشنو اللي الفات اللي عطاو لهاد البلاد غير يقولوا لنا شنو لا لا غير يقولوا لنا هاد الناس اللي دازوا دابا اشنو عطاو راه وضع كارثي وعندكم تعاودوا الكره يوم 7 اكتوبر راه كنقول لك غنقول للبرلماني ديالنا راه تلاقى مع الحكومه بنفسها ويمكن لي نقول لك النقد الذاتي حتى حنا الى حد ما راه ما دارش اللي كان خصو يدار وبالتالي غادي نهضروا الواقع كما يستاذ راه خصنا نوقفوا هذه المره الشهاده اللي غنديو بها يوم 7 اكتوبر خص تكون شهاده امام الله بانه هذاك هو حنا هو حالنا واش انت كتصوت بيديك وكديرها بيديك وفي التالي كتحاسب شكون كتحاسب بغيت نعرف شكون كتحاسب شكون الدوله شكون هي الدوله هو حنا واش البرلمان اتحدى برلمان يهز الملف وهو بكره واش الملف يشتغلوا عليه لهذا الاخوان غادي يؤدي بيا الكلام ديال هذا عبد ربي اللي كنت رأس هذه اللائحه وهذه المناسبه فيها بس لان غادي كيشري واحد السهول قدام الساده اعضاء اللي معايا في اللائحه اللي كيشاركوا في اللائحه كاين عبد ربي كاين السيد المهندس انجينيور ديتا سي اوفري كاين السيد محمود مدير الثانويه كاين الدكتور شقر